السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم مجددا. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، نتمنى يفيدكم ونتمنى نكون جبت لكم الجديد، ولو غادي يكون بعض منكم عارف هذا المنتوج اللي غنهضر عليه، ولكن أنا بحكم التجربة بغيت نشاركه معكم بكل صراحة وغادي تشكروني عليه. بالنسبة للناس اللي مازال ما جربوه، ولا بالنسبة للناس اللي ما عارفينش ما يديروا. فاليوم البنات او الرجال، الناس اللي عندهم هذا المشكل، اللي كيعانيوا مشكل ديال l'acné او الحبوب في الوجه ديالهم، البشرة ديالهم دهنية، عندهم الحبوب بكل صراحة ولا بلا حبوب، يعني الناس اللي محتاجه انها شي صافون تغسل به وجهها، فانا كنصحكم بهاد Novobac. صراحة Novobac خطيره، فعاله، مضادة للبكتيريا، وكتواجد في ال pharmacien، في les pharmacies وفي les parapharmacies. هاد Novobac اولا Novobac هانتوما كما كتشوفوا، جربتها عاد شاركتها معكم. صراحة جربتها دابا مده ديال شهر، كنستعملها في الصباح وفي الليل. المدة ديال يعني كما كتعرفوا في رمضان كتكون المراة بزاف كتوقف، انا جربتها في رمضان، كتوقفي بزاف في الكوزينه، فالزيوت والطياب والبوطه وداكشي الفران، الوجه ديالك بحال كيتيدم، donc كيخصو التنظيف، كتخصو ضروري غير تخرجي من الكوزينة يعني تنقية تعقميه. فجربتها المدة ديال الشهر دابا ديال رمضان، كنغسل بها الصباح فاش كنفيق، وفي العشية ملي كنسالي الشغل ديالي في يعني قبل الفطور كنديرها. ولكن ملي كنديرها في الليل كندير معاها une crème اللي crème hydratante اللي ضروري، حيت كيف ما كتعرفوا اي حاجة كتنشف الحبوب او لا كتنقي البشرة من الاعماق فهي كتكون ال pH ديالها طالع. ملي كيكون ال pH ديالها طالع فهي كتنشف البشرة. بالنسبة للنساء يعني البالغات وداك الشيء، راه خص ضروري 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 ديروا معاها واحد ال crème hydratante اللي كتناسب البشرة ديالكم، يعني كل وحده وشنو. انا déjà كنت شاركت معكم واحد la crème hydratante، الا قلبتوا في la page YouTube ديالي راه غتلقاوها. هذيك انا مجرباها ورائعة، فعلا رائعه، فيها الحجم الكبير والصغير، وبالثمن ديالها اللي هو في الصراحة مناسب. حتى الا عندك بنيتات في الدار ولا خواتات، كاينه الكبيرة ديالها اللي كدي لكم كاملين مده طويلة، واقتصادية وزوينه على la peau، يعني كتليق ل tout type de peau. نبقاو اولا نرجعوا لهذا المنتوج او لهاد البوماده. الصراحة اللي هي الثمن ديالها قليل والمفعول ديالها كبير على البشرة، وزوينه زوينة كيف ما كتشوفوا، anti-active bactérien، vente exclusive en pharmacie. كيف ما قلت لكم كتباع غير في la pharmacie، والثمن ديالها اللي هو هذا 18 درهم، يعني رخيص بزاف مقارنة مع كيف ما قلت لكم مع الفعالية ديالها. فهي كتحيد داك البكتيريات اللي كيكونوا في البشرة ديالك من الداخل، اللي كيكونوا كينتجوا لينا نيت الحبوب وداك الشيء. بالنسبة للبنيتات اللي كيكون فيهم حب شباب، هي خارجه surtout الناس اللي فيهم حب شباب، الناس اللي عاد فيهم بدا الوليدات هكا المراهقة وداك الشيء، داك الحبوب. فالصراحه كنصحكم تاخذوها للوليدات ديالكم، يجربوها وغادي تشكروني عليها. انا جربتها صراحة وعجباتني وما غاديش نبقى نستغنى عليها. فكنت كناخذ des gels اللي هما شوية غاليين ولقيت نفس الفعاليه، وزيادة على انه الوجه ديالي ما بقاش هكا. الا كليت شي حاجة دهنية كينوض ليا حبوب رقيق في وجهي. دابا الحمد لله داز رمضان كامل، وانتم كتعرفوا الشهر الفاضل ضروري ما كيكونوا الدهنيات، وضروري يعني الواحد ما كيكون لا ريجيم لا والو بكل صراحه، فكتاكلي من جميع الانواع ديال الماكلة وداك الشيء. والحمد لله البشرة ديالي ما تضرراتش وما ناضلياش الحبوب بالفضل ديال هاد Novobac. ونتمنى حتى نتوما تجربوها، واللي مجربها يخلي لي تعليق ديالو في la vidéo بانها شنو زعما الراي ديالو فيها، واللي ما مجربهاش حتى تجربها وتخلي لي التعليق ديالها، وما تبخلوش عليا ب les likes. ونتمنى نكون واخا كنتعطل عليكم في les vidéos بحكم انني ما بقيتش كنسالي بكل صراحه، غير سمحوا لي، ولكن فاش كنجي كنبغي نشارك معكم شي حاجة اللي غتفيدكم. خليتكم على خير الى فيديو قادم باذن الله. نتمنى la vidéo تنال الاعجاب ديالكم، ونتمنى تعليقاتكم و les likes ديالكم، وخليتكم على خير، الى اللقاء مع فيديو جديد.